عادل في الطائرة. عادل بالطائرة. دخل الوالد دخل الوالد حاملا حاملا في يده في يده تذاكر السفر تذاكر السفر. فاستقبلته فاستقبلته الأسرة الأسرة بفرح بفرح. وأسرع وأسرع الجميع الجميع لتجهيز بتجهيز حقائبهم حقائبهم الكبيرة الكبيرة استعدادا استعدادا للرحلة، للرحلة. إلا إلا عادلا عادلا اكتفى اكتفى بحقيبة بحقيبة يدوية يدوية صغيرة. صغيرة. وقبل وقبل موعد الرحلة موعد الرحلة وصلت الأسرة وصلت الأسرة إلى المطار إلى المطار. واستقر استقر أفرادها أفرادها على المقاعد على المقاعد في صالة الانتظار في صالة الانتظار كغيرهم ك- كغيرهم كغيرهم من المسافرين، من المسافرين، غير غير امرأة امرأة كانت كانت تحمل تحمل طفلا طفلا لم تجد لم تجد مكانا مكانا تجلس فيه. تجلس فيه. رآها عادل رآها عادل فقام فقام عن مقعده عن مقعده وأجلسها وأجلسها ووقف ووقف يتأمل يتأمل المسافرين المسافرين ويستمتع ويستمتع بحركتهم بحركتهم حتى حتى سمع النداء سمع النداء لصعود الطائرة. لصعود الطائرة. صعد عادل صعد عادل برفقة أسرته برفقة أسرته إلى الطائرة إلى الطائرة بهدوء. بهدوء. وعندما وعندما دخل المقصورة دخل المكسورة وجد المضيف وجد المضيف المضيف في استقباله في استقباله فأرشده فأرشده إلى المقعد إلى المقعد المخصص المخصص له. له. جلس عادل جلس عادلا على مقعده على مقعده وربط حزام الأمان حزام الأمان استعدادا استعدادا لإقلاع الطائرة لإقلاع الطائرة لإقلاع الطائرة لاع الطائرة. لإقلاع الطائرة. وأثناء ذلك وأثناء ذلك استمع استمع إلى تعليمات السلامة إلى تعليمات السلامة وردد مع قائد الطائرة مع قائد الطائرة دعاء السفر. دعاء السفر. أخذ عادل يطالع في مجلة للأطفال وبينما هو يقلب صفحات المجلة سمع ضجيجا فالتفت يمينا وشمالا فإذا أطفال يركضون في ممرات الطائرة ويعبثون بمحتوياتها مربكين المضيفين أثناء عملهم. دهش عادل من تصرفهم وقال الطائرة ليست
ليست مكانا مكانا للعب. للعب. يا أبي يا أبي رد الأب. رد الأب. أحسنت. أحسنت. يا عادل يا عادل. فالطائرة فالطائرة وسيلة وسيلة للسفر للسفر فهي فهي تحمل تحمل ركابا ركابا من أجناس من أجناس متنوعة متنوعة وأديان وأديان مختلفة مختلفة ولا بد ولا بد أن نريهم أن نريهم صورة صورة مشرفة مشرفة للمسلم للمسلم الذي الذي يتحلى يتحلى بأخلاق الإسلام ب- بأخلاق الإسلام بأخلاق الإسلام ويتمسك ويتمسك بآدابه. بآدابه. فقد قال وقد قال الرسول صلى الله عليه وسلم الرسول صلى الله عليه وسلم أكمل المؤمنين أكمل المؤمنين إيمانا إيمانا أحسنهم أحسنهم خلقا. خلقا.